فاقول له حيرتني منين ما اجيلك تدور، وانت مو ناعور وتعبر حمل. حيرتني منين ما اجيلك تدور، وانت مو ناعور وتعبر حمل. غالي قلت لك لا تصير بجف رخيص، بلا يساقي يصير خرخاش الحجل. الله، بلايا بلايا. بلا يساقي يصير خرخاش الحجل، صير شده ويا الورد كل عطره بيه، لا تصير على الرقب شدة حبل. وطيح قلت لك بس مطر بتراب قاع، مو دمع يطايح وياه الكحل. قلت لي اخضر عودي، قلت لك مو قياس، قل خضار النخله بس تسوى الشتل. قلت لي اخضر عودي قلت لك مو قياس، قل خضار النخله بس تسوى الشتل. هو مو كل القطن ينعد ضماد، اللي يوصل النداف يشبع بس كتل. زين. مو كل القطن ينعد ضماد، اللي يوصل النداف يشبع بس كتل. يشبع بس كتل. خلبصت كل شي اجيك منين احوك، عيني ما تلجح بعد خيط الغزل. الما يعرف عنان صاير يمتطيك، لا رفضته لا طلع منك صهل. مثل مرايه اللي اجا قبالك خذاك، مثل مرايه. إيه، مثل المرايه اللي اجا قبالك خذاك. ومن كثر ما القل وقف ما تنجفل. يا حجاب العد غجر بخصور ليل، انت مو فوق الشعر فوق الرجل. عسل. يا حجاب العد غجر، يا حجاب العد غجر بخصور ليل، انت مو فوق الشعر فوق الرجل. يا عنب واللاح بجفوف الزغار، مو نفس سعرك هذاك البي قبل. انت ايش تسوي؟ اي والله شو تسوي لو بعد عنب واللاح بجفوف الزغار، الزغار، مو نفس سعرك هذاك البي قبل. الخاطرك كنت انا رخص كم عزيز، ويا ما جو فراشي يوقع كم فصل. جايني وقلبي تدق نبضاته شيب، ضم لعبتك مو هذا كان الطفل. لعبتك مو هذا كان الطفل يل صرت مثل السوادة بالرغيف، تطلع بظهره لكن ما تنوكل بنص نهار. هو هيك هو متعبني. يل صرت مثل السوادة بالرغيف، تطلع بظهره لكن ما تنوكل بنص نهار ويضوف فانوسك تريد. ماكو فانوس يضرب. بنص نهار ويضوف فانوسك تريد، من عبرت الظلمة المن يشتعل. أنا قلت لك لا تصير بجف رخيص، بلا يساق يصير خرخاش الحجل. انا قلت لك لا تصير بجف بجف رخيص، رخيص، بلا يساق يصير خرخاش الحجل.